السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محدثكم محمد حيدة عن قناة صوت المهاجرين في كندا. كما تعودت مع هذه القناة تقدم مجموعة من النماذج، مجموعة من التجارب والقصص لبعض المهاجرين أو المستثمرين هنا بمدينة وينيبيغ. كان معنا في الحلقات السابقة مجموعة من الشباب من مختلف الأقطاب العربية، من تونس، من ليبيا، من فلسطين، من المغرب، وآخرهم من لبنان. اليوم معنا ضيف عزيز هو محمد الجميلي من الأردن. أصله أردني، أصلك أردني نعم، من الأردن وهو من سوري. سوريا. نعم. اليوم نتحدثوا معاه على تجربته الكبيرة اللي غادي تعطي واحد الصورة واضحة عن المهاجر هنا في مدينة وينيبيغ. السلام عليكم الأخ محمد جميلي، ومرحبا بنا عندك في البيت ديالك. الله يحييك واهلا وسهلا فيك، وشرفتونا يعني في البيت هون، واهلا وسهلا وانستونا، وان شاء الله اتمنى لك التوفيق يعني في مشروعك في القناه تبعتك، وان شاء الله انه ربنا سبحانه وتعالى يكرمك فيها. بارك الله فيك. قبل ما نبداو الحلقة نسألوا أخونا محمد جميلي، أشكون هو محمد جميلي؟ محمد الجميلي أنا عندي متزوج وعندي 3 بنات. جيت أنا من الأردن. الأصل من سوريا، مولود وعايش بالأردن كل حياتي. طبعا جيت إلى هاي البلد، جيت هاجرت من دبي، وجيت هنا يعني على البلد يعني حاولت أعمل مشروع. أول ما جيت دخلت في مجال الفود اندستري اللي هو المطاعم، والحمد لله رب العالمين ربنا أكرمنا. يعني طبعا أنا لما جيت يعني جيت بزيارة، ففتحت المطعم بس لأنه لازم أعمل مشروع أول ما جيت، وأكملت في هذا المجال سبحان الله يعني. الله يوفقك يا الله أخي. يحييك. أخي جميلي، ملي جيتي لكندا شحال تاع السنوات؟ واش يمكن تقول لنا التجربة ديالك بخلاصة أو بعجالة؟ نعم. هلا أنا زي ما حكيت لك جيت من الخليج، جيت أول شيء زيارة، بعدين كان في برنامج هنا عند حكومة مانيتوبا إنك بتفتح بزنس، بتعملها يعني زي ما تحكي هجرة استثمار، وأنا دخلت في هذا البرنامج. اللي جابني على مانيتوبا ووينيبيغ إنها كانت البرامج هاي سهلة وميسرة وبتحط مبالغ قليلة، وبنفس الوقت كبداية مشروع كويس يعني مقارنة في مدن كبيرة. أول ما جيت أنا مثلا رحت على تورنتو ميسيساغا، فيعني هنا كبداية كويس. ليش؟ لأنه التكلفة يعني كانت مش كثير غالية لمشروع، والحياة رخيصة، الإيجارات والبيوت رخيصة، يعني كل الأمور كانت يعني ميسرة الحمد لله. فقررت أني أبدأ في هاي المدينة، خصوصا أنه كان فيها برامج إنه من هدول بشجعوا على هاي الشغلة. أخوي محمد، عرفت بأن عندك مشروع هنا في مدينة وينيبيغ اسمه مشروع على ما أظن كالازون. أيوة. مستر كالازون. مستر كالازون. نعم. ايش يمكن تقول لنا على هذا المشروع هذا؟ مستر كالازون هو يعني هلا الحمد لله احنا صار عندنا مجموعة مطاعم هون سميناها مستر كالازون. بدأت أنا في زي ما حكيت لك، أول ما جيت اشتريت مطعم من أجل يعني أوراق الهجرة، وبعدين كملت في هذا المجال. يعني عجبتني الشغلة، مع إني كنت أشتغل قبل بالتجارة والشحن، لكن عجبتني الشغلة يعني هنا، وكانت شغلة كويسة. اشتريت مطعم كان يعني يقدم يعني حلال كان، ولكن يعني كان يقدم بيتزا واشياء ثانيه، كان اسمه سيتي بيتزا. حولته لمستر كالازون، دخلنا عليه الكالازون. الكالازون هي اكله ايطاليه، بس احنا بنعملها بميدل ايست ستايل يعني. فعملناها بطريقه يعني شرق اوسطيه. ايوه. وصار عندنا زباين طبعا من كل مكان. فتحنا الحمد لله الفرع الثاني في بنبنا، بعدين عملناه فرنشايز، وعم نتوسع هلا شوي شوي. عملنا احنا بنعمل السبايسز تبعونا، عندنا يعني زي ما تحكي مشغل صغير. بنحاول يعني نتوسع اكثر. فتحنا باب الامتياز اللي هو الفرنشايز، انه يعني اللي بده يتعامل معنا من الاخوه القادمون الجدد كمان يعني. فشوي شوي الحمد لله. فهذا هو المشروع تبعنا يعني. الحمد لله. أخي محمد هو رئيس جمعية سورية. نعم. هنا في مدينة وينيبيغ. نعم. ايش ممكن تقول لنا على هذه الجمعية هذه أو منظمة سام؟ منظمة سام. نعم. هي سيريان اسمبلي اوف مانيتوبا، يعني منظمة السوريين في مانيتوبا. هي تأسست في بداية الثورة في سوريا في 2011 تأسست، وبعدين يعني لما صارت الأمور يعني غير في سوريا، صارت هي عبارة عن منظمة اجتماعية فيها يعني مجموعة من العائلات اللي كانوا متواجدين من زمان.
نحاول يعني هي منظمة اجتماعية، بنحاول إنه إحنا نجتمع هون، نجمع أبنائنا. عرفت علي كيف؟ نعمل بعض النشاطات، مثلا إفطار في رمضان، برامج قرآن للأطفال، برامج كرة. عرفت علي كيف؟ طبعا. يعني منظمة اجتماعية. هون العمل الاجتماعي مهم، يعني أنت بدك أول شيء يعني تخرج من الجو هذا الكبير تبع العمل اللي بتعرف صحيح. فيه، وبنفس الوقت تجتمع في أبناء جلدتك، يعني شغلة كويسة يعني هاي، وكويس لأبنائك أبنائك وأطفالك. صحيح. نعم نعم. ننتقل لسؤال آخر. الأخ محمد جميلي، ملي جيتي لكندا أو مدينة وينيبيغ واجهتك مجموعة من التحديات كما كتواجه أي مهاجر. مهم. أشنو هو أنواع التحديات اللي واجهتك هنا لما جيتي كمهاجر إلى مدينة وينيبيغ؟ يعني أول تحدي وأكبر تحدي كان الطقس، لأنه إحنا جايين من الخليج، صحيح. فعندك يعني big difference. يعني تحديات بمعنى كبير، يعني الحمد لله هنا يعني ما كان فيه. كبداية يعني يعني أنا بنصح أي واحد إنه يجي، إنه إذا كان عامل دراسة على البلد اللي بده يجي عليها بيكون عارف عنها، هاي شغلة كويسة. يكون عندك يعني شيء لا بأس فيه من اللغة، يعني عشان تقدر بالبداية تمشي أمورك وتمشي حالك يعني. وبعدين العوامل الأخرى إن شاء الله الواحد يعني بيتغلب عليها، يعني عرفت علي. إذا كان جاي طالب يعني بجوز ما في هالتحديات الكبيرة، لكن إذا كان إنسان صاحب أسرة وجاي بده يفتح عمل جديد، أو جاي مثلا بيبحث عن عمل، هون راح يكون في شوية تحديات أكبر. بس لكن شوي شوي بتجاوزها إذا كان الخيار تبعه صحيح. يعني مثلا أنت عرفت إنه هون هاي المدينة كويسة بالبزنس، ما بكلفك شيء، جيت فتحت هون، عملت دراسة منيحة للمشروع ما شاء تبعك، الله. درست أمور الضريبة والحسابات وعرفت القوانين الكود، هون خلاص الأمور إن شاء الله ماشية. إذا كنت نفس الشيء إنسان بتبحث عن عمل، في عندك مجال معين، في مهنة معينة، في شغل الحرفيين هذول، بتعرف إنه هاي المدينة مطلوب في عندك، بتعرف يعني الإنسان لازم يدرس الموضوع عشان يقلل التحديات صحيح. والصعوبات. إذا ما درسته معناته يعني مشكلة يعني. فلازم تعمل زي ما بيحكوها دراسة بسيطة، دراسة جدوى أو بزنس بلان أو أي شيء قبل ما تيجي على المكان اللي أنت رايح له. هاي هي بتذلل لك الصعوبات. أخ محمد جميلي، أنا لما جيت لكندا واجهتني مجموعة من الصعوبات. كاين 3 نقاط غنعطيهم لك وتحاول أنك توجههم لهاد المهاجرين اللي باغيين يجيو لهنا ولا المهاجرين الجدد. أهم تحديات كاين اللغة والطقس وفرص الشغل. اش يمكن لك تقول للمهاجرين على هاد 3 النقاط هذه؟ هلا اللغة يعني يعني مثلا اللغة شيء مهم هون، لأنه إذا ما كان عندك لغة صعب، فلازم يكون عندك الحد الأدنى من اللغة. هلا مثلا في البعض مثلا هون مثلا اللغة بعض الأخوة بيجوا من عندكم من المغرب مثلا بفضلوا مونتريال. ليش؟ بسبب إنه نعم. فرنسي وأسهل وكذا. في ناس اللي عنده اطلاع، لأنه اللغة كثير مهمة. إذا أنت ما كنت قادر تحكي يعني راح تواجه صعوبات بالغة. يعني عرفت علي كيف؟ كل شيء هون يعني بلد يعني بالإنجليزي. هون مثلا إحنا بنحكي على المقاطعة اللي إحنا فيها. صحيح. الطقس زي ما حكينا يعني بالبداية راح يكون عندك مشكلة كبيرة الطقس، خصوصا إذا أنت جاي من الخليج يعني من بلاد دافية يعني. يعني بلادنا بتعرف ما فيها ذاك البرد. بتذكر في الأردن يعني لما كان ينزل الثلج بتتعطل الحياة كلها، بتوقف الجامعات والمدارس والشغل وكذا. لكن بعد فترة أنت بتصير لحالك يعني تنسجم مع الجو، بتصير يعني خلص من متأقلمين زي إحنا هلا. مضبوط. ايوه صحيح. هلا إحنا اهم بنقول شيء وينك يا برد، وينك يا صحيح. ثلج. اهم شيء هو ان الحياه ما كتوقفش في هذه المدينه. والشيء الجميل صحيح انه هناك كانت الحياه توقف، هنا بتلاقي انه بتنزل الجرافات بعد الستورم وتبلش تنظف والحياه ماشيه. ماشي صحيح. نعم. السؤال الاخير الاخ محمد جميلي، نصائح اللي كتقولها للمهاجرين الجدد ولا للراغبين انهم يجيوا لهنا في عجاله؟ طبعا الراغب يجي هون لازم اول شيء يبحث عن المكان الصحيح. انا واجهتني صعوبه قبل، انه في كثير مكاتب تقول لك هجره الى كندا، هجره رجال اعمال كذا، لكن كلياتهم معظمهم بيكونوا لا يفقهوا شيء بصراحه في بلادنا. لذلك انا بنصح الجميع انه يتواصل مع محامي هون، وحتى اذا له حدا او ناس هون يدلوهم على محامي افضل، لانه هيك انت بتعمل لحالك شورت كات وبتخسر نص الطريق وبتيجي على البرنامج الصح. صحيح. عرفت علي كيف؟ ما تتغلب يعني. واثنين يعني حتى ما تيجي مثلا زياره. مثلا انا بصراحه سلكت هذا الطريق بسبب استشارات خاطئه يعني. ما تيجي انت زياره وبعدين تحولها. ليش؟ لانه انت لما تكون في بلادك وبتيجي بتعمل يعني انت عن طريق محامي بيختصر لك الطريق، وحتى لو كان في عندك انتظار هناك في بلدك وبين اهلك وعملك موجود، افضل ما انك انت تيجي هنا راح يصير في شويه صعوبات. فالافضل انه لو فيها شويه انتظار تتعامل مع محامي، هذا افضل.
بس تيجي هون في عندك الصعوبات بتواجهك زي ما حكينا قبل، حكينا الطقس وحكينا اللغة، هدول شغلات مهمة. مهمة صح. اي شيء بدك تعمله بدك تكون عامل له دراسة. يعني حتى لو بدك كنت تشتغل موظف بدك تعرف وين بدك تشتغل وشو بدك تشتغل، ولازم تعمل دورة في الشيء اللي بدك تشتغل فيه عشان تقدر تطلع حواجه كويس. صحيح. واذا كنت انت زلمة صاحب مشروع بدك انت تعمل دراسة جدوى للمشروع. اهم شغلة والشغله المهمه كثير هون وبنصح الكل فيها ينتبه لها، الضريبه. لازم تفهم قوانين الضريبه كلها. هون عندك مش نوع ولا عندك 4 5 ضرائب. صحيح. عندك البروبرتي تاكس والبزنس تاكس عرفت علي كيف، وجي اس تي والبي اس تي، الضريبه الفدراليه لكل كندا، للحكومه الكنديه، ضريبه المقاطعه اللي انت فيها. فبدك تدرس الموضوع، تلاقي لك محاسب كويس، وبتعمل دراسة جدوى، تعرف شو تشتغل وتوكل على الله، وإن شاء الله التوفيق بيكون حليف إن شاء الله. نسأل الله إنه يكون يعني توفيق حليف الجميع. سؤال أخير الأخ محمد جميلي، هنا مجموعة من الجمعيات العربية، الجمعية الفلسطينية، المصرية، المغربية. كيفاش كيكون التعاون ما بين هذه الجمعيات؟ واش يمكن تقول لنا على العمل الاجتماعي بصفة عامة؟ يا هلا احنا زي ما حكيت لك بالمنظمه السوريه تبعتنا تعاوننا مع الجمعيه المغربيه الفلسطينيه. يعني انا برايي هون احنا لما نيجي على هاي البلاد تعرف احنا كل شيء له ثمن، كل شيء له ضريبه. فاحنا جينا هون بحثا عن الرزق مثلا، والبعض انه هرب من الحروب وكذا. المهم احنا كل واحد عنده ظرف خلانا انه احنا بسبب سوء الاحوال اللي في بلادنا جينا هون على غربة نعيش في، خلينا نكون واقعيين، مجتمع غريب. يعني عرفت علي كيف؟ اولادنا لازم يتربوا التربيه اللي احنا بدنا اياها، فلازم تكون انت مع اهلك ومع جماعتك ومع حزبتك. فحلو الجمعيات اللي بتكون مبنيه على بناء القوميه، هاي شغله لا باس فيها، لكن تكون لها المظله كلها. يعني احنا مثلا الجمعيه المغربيه والفلسطينيه والسوريه واللبنانيه، المظله تبعتنا هي الجمعيه العربيه، وكمان المظله الاكبر هي الجمعيه الاسلاميه اللي هي مانيتوبا اسلاميك اسوسيشن. يعني فاحنا دائما نخلي ارتباطنا مع جاليتنا، مع ناسنا، مع اهلنا. نحاول احنا كلنا جمعيات، انا من هون بدعو يعني انه كلنا احنا كجمعيات، سواء جمعيتنا احنا سام السوريه او اي جمعيه اخرى، نتعاون مع بعض، كلياته بالنهايه بصب في مصلحتنا ومصلحه اخي محمد جميلي. والله الحديث معك حلو وشيق، لكن بدنا ننهي الحلقه. اخر حاجه، كلمه اخيره لقناه صوت المهاجرين في كندا. يا سيدي اول شيء شرفتنا واهلا وسهلا فيك، وان شاء الله نتمنى لك التوفيق. ما شاء الله عليك، انت شخص يعني ما شاء الله خلاق هيك. فان شاء الله ربنا سبحانه وتعالى يكرمك وتتوفق في هاي القناه، وانا واثق انك راح توفق. يعني شفناك قبل في اكاديميه الصداقه لكره القدم، وكانت الامور ما شاء الله تمام، وان شاء الله ربنا سبحانه وتعالى ييسر لك. وبدعو الناس كلياتهم يعني ندعم بعض، احنا كلياتنا زي ما حكينا قبل شوي ان نكون مع بعض وندعم بعض. فبدعو الجميع يشارك في القناه ويعمل دعم لاخونا محمد، ولا يعني لنا للمشاريع تبعتنا كلياتنا نكون مع بعض ايد واحده ان شاء الله، وربنا سبحانه وتعالى بيكرمنا وييسرنا. شكرا جزيلا لك. شكرا محمد جميل على الاستضافه، حديث شيق. شكرا لكم مشاهدي قناه صوت المهاجرين في كندا على المشاهده. كان معكم محمد حيدة عن قناة صوت المهاجرين في كندا. لا تنسوا الاشتراك، الاعجاب ونشر هذا الفيديو حتى تعم الفائدة بالنسبة للمهاجرين الجدد أو بالنسبة للمهاجرين الراغبين في الهجرة إلى كندا. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعجبك الفيديو؟ لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.